سعد، أنا وايد محتاجتك، محتاجتك أكثر من قبل. أنا معاك، أحبك وأبيك وما راح أخليك دقيقة واحدة، وأنت عارفة هالشيء. أدري، أدري إنك تحبني وشاريني، بس. بس شنو؟ خلاص، يا الوقت اللي أنت تيجي حق أبوي وتخطبني، أنا ما أبي باكر يضغط علي ويغصبني أتزوج ولد عمي. وين قاعدين؟ مسلسل تركي؟ أنت حقي أنا بس، أنا اللي أحبك، ما حد ياخذك غيري. لا والله، عقب ما طردني أنا ما قمت أستبعد أي شيء. خلاص، يعني أنا ودي اسمي يرتبط باسمك، أشاركك حياتك، مليت. خلاص، أنا بروح أكلمه، راح أدوس على نفسي عشانك، حاضر. الله لا يحرمني منك. ولا منك. إنزين سعد، متى بتروح حق أبوي؟ يعني هاليومين إن شاء الله. هاليومين؟ والله أنا توقعت بتقولي بعد شوي بتروح له. تشفيش طايرة، شفيش أنت، شفيش مينونة؟ صجلي قالوا أنا مو الهان، أنا دنيا الولا. يعني خلني أزعل، شفيك عادي أقول لك شيء؟ قول. أحبك.